اخوان كما كتلاحظوا هذا السطح يعني ما عرفناش كيفاش كيتسرب الماء، يعني هاد السطح يعني الاتجاه ديالو يعني الماء كامل ديال السطح يعني كيهبط حتى لهاد البلينته اللي كتشوفوا حيدنا، كيهبط لهاد البلينته وعاد باش كيهبط لهاد ثلاثة الجليجات اللي حيدنا، يعني السطح الميال ديالو كيمشي حتى لعند هذيك البلينته البيت ديال السطح. كما كتلاحظوا هذا هو السطح، يعني هاد الميال كامل كيمشي حتى لعند هاد البلينته البيت ديال السطح وعاد كيهبط المجريه هنايا. غادا تشوفوها هي هرسناها وما لقيناش فيها ال défaut، يعني حيدنا ال siphon وحيدنا كلشي وما لقيناش فيها ال défaut. كما كتلاحظوا يعني هنا المجرى ما كاينش فيها ال défaut، يعني هرسنا الجليج يعني غير ضيعنا الوقت. والسطح يعني فيه جوج مجرات، مجرى هي لهاد الجهة حتى هي هرسناها وما لقينا حتى شي حاجة، يعني المشكل ما كاينش في المجرات، يعني ال plombier داير خدمته مزيانه. المشكل اللي كاين هاد السطح دايز ليه الزفت، ويعني الماء كيهبط للدار التحتانيه، يعني كيهبط مع les spots كيخسر القبص وخسر كلشي. كما كتلاحظوا واحد الفراغات هي كتبان، يعني هاد السطح كما قلت لكم الميال ديالو كامل يعني كيهبط حتى للبلينته، والبلينته مشرق هذاك الزفت، يعني كيهبط الماء ما بين الزفت والحيط، يعني كيهبط ما بين الزفت والحيط وكيهبط يعني كيهبط للصالون لتحت. حنا يعني ديما كتصب الشتا، يعني هاد الناس كيعانيو من هاد المشاكل هادي في اللي كتصب الشتا، يعني ديما كيهبط لهم الماء، كيجيبو كيهرسو قرقاره، يعني كيجيبو ال plombier كيعاود ليهم هذيك البلاصة ديال ال siphon. المشكل ما كاينش. اليوم حنا جينا يعني هرسنا القرقاره الاولى، ال siphon الاول ما لقيناش المشكل، وهرسنا ال siphon الثاني ما لقيناش المشكل، وحنا يعني حيدنا هاد الصف ديال البلينته لقينا المشكل، ولقينا يعني الجوانات الجليجي اللي كان دوز هاد السطح، الجوانات يعني ما خاويهمش، يعني كاينه فيهم الرملة ومدوز عليهم واحد ال mastic، يعني لقيناه ما صحيحش. حاولنا نخويو هاد الجوانات كاملين ونصلحوا هاد السطح باقل تكلفة، يعني باش يعني ما يمكنش غتهرج الجليج. الزفت دايز خدمة مزيانه، ولكن المشكل اللي كاين يعني ما بين الحيط، يعني البلينته اللي راكبه مشرك داك الزفت، يعني الماء كيدخل ما بين الحيط وما بين البلينته والحيط، يعني والزفت يعني الزفت يعني كيبقى من الفوق، الماء كيدخل ما بين الحيط والبلينته. كما كتلاحظوا حنا حاولنا ما امكن، يعني اللي بغى يصايب شي سطح يعني يصايبو بحال هاد السطح اللي كتشوفوا فيها هو قبالتكم، يعني كتكون يعني الزفت دايز وكتكون واحد الكورنيزه خارجه وكتكون واحد الكولا مزيانه، يعني ديال السطح ماشي ديال الدار ديال الداخل، كتكون شوية ساويه شوية ديال الثمن، وكيتخدم السطح قاطع مقطوع، كيتخدم بال pelouse وبال mastic ديالو يكون مزيان، يعني ال joint يكون كبير، والسطح الوقت اللي تخدم يعني ما يبقاش يعني واحد السيمانة ولا جوج، يعني الغبرة والرمله وداكشي، يعني خصو كي تخدم فهذيك يومين خص يدوز ليه ال mastic ديالو، ما تكون لا غبرة لا حتى شي حاجة. الا دفقات شي رملة او لا شي حاجة يعني خصها تشطب مزيان، يتحيدوا داك الجوانات ويدوز ال mastic في اقرب من سيمانه، يعني في الوقت اللي تنقى السطح الغد من احسن من الغد يدوز ليه ال mastic. يعني بزاف ديال الناس كيعانيو من المشاكل ديال الشتا، الوقت اللي كتصب الشتا وداكشي، يعني كيكونوا بزاف ديال المشاكل، يعني ما كتعرفش السطح ملي كيجيو لي ملي كيدخل ليه الماء، واش من الجنب من البلينته من القرقاره، يعني الماء كيهبط للدار لتحت، يعني بنادم كيبقى يتسائل السطح مجلج ملي كيدخل هذا الماء. كاين اللي كيقول كيدخل ما بين ال joint وال joint، الا كانت كره مزيانه السطح ما كيدخلش الماء ما بين ال joint وال joint. الا كان دايز مثلا مدوز الوزنه مزيان بال zéro وبالسيمه 45، يعني ما كيدخلش الماء، يعني واخا ما يكونش دايز الزفت، يعني الزفت بزاف ديال السطوحه باش خدمت فيهم انا لقيتهم دايزين الزفت يعني كيكونوا فيه بزاف ديال المشاكل. الزفت غير كيدوز واحد 4 سنين ولا 5 سنين يعني كيبدا كيموت، يعني الا كانت السطح دايز بالوزنه ديال ال zéro الحريفيه راهم عارفين ال zéro، وكتكون مخلطه بال 45، ما كيكونوا لا مشاكل لا والو، السطح يعني ما عمرو يشرب، ما عمرو يشرب الماء. كما كتلاحظوا هاد السطح خدمناه قاطع مقطوع، ما فينا مشاكل لا والو. بزاف ديال الخدمات كنخدمو الناس ما كيعيطوش علينا، يعني كيكون ال mastic مزيان، كيكون الميال مزيان، والاهم حاجة في السطوحه هو الميال. قد ما كيكون الميال قد ما كيكونوش المشاكل. الا كان الميال بزاف يعني الماء ما كيوقفش، يعني الماء كيمشي في البلاصة. قد ما كيكونش الميال قد ما كيكونوا المشاكل، واخا يكون. واخا تكون خدام خدمة مزيانه، الا كان المياه ما كاينش بزاف يعني ضروري الماء غيوقف وغيبقى يقلب على منين غيتشرب. يعني قد ما كان السطح فيه الميال قد ما كيكون مزيان، يعني الميال كيعاون الماء ما كيخليش يتسرب. قد ما كان يعني واخا تكون الخدمة مزيانه ويكون الماء كيوقف، يعني مع المدة غيشرب. انا كننصح بزاف ديال المعلمين اللي يخدم السطح يحاول ما امكن، يعني قد ما دار الميال قد ما مزيان، الواحد ما خاسر حتى شي حاجة، يخدم السطح مزيان باش ما عمر مول الدار يبقى يلقى مشاكل من بعد. خدمة مزيانه. انا كنصح بزاف ديال الحريفيه كما كتلاحظوا، حنا بزاف ديال الخدامي كنخدموهم، كنحاولوا ما امكن لا غنديروا مثلا 10 سنتيم كنديروا كاع، واخا يقول لك مول الدار ديال 10 ندير انا 12 ولا ندير 13 سنتيم والما يمشي تخوى الماء ما عمر مول الدار يعيط عليا. يعني الخدمة كتكون مزيانه. السطح يعني الا بغيتي تعاوديه ما كاينش الحل ديالو كاع، الحل باش يتعاود السطح ما كاينش بصفة نهائية الا ما كانش الميال. الميال هو اهم حاجة في السطح، هو الميال. كما كتلاحظوا الجليج الا كان قاطع مقطوع يعني خاصو يكونوا دوك الفراغات ديالو باش واخا تكون الحرارة كيتمدد. الاخوان بزاف ديال السطوحه كنمشي لهم كنلقى الجوان يعني مزير، راه الجليج كيتمدد في الصيف، يعني ملي كتكون الحرارة الجليج كيتمدد، يعني ضروري خص يكون الجوان وما خصوش يتخدم بالسيمه. كاينه الكولا خاصة ديال السطوحه وكتكون اختصاصيه للحرارة، يعني كتكون عندها garantie، الا خدمتي بها عندك garantie، داكشي مكتوب، الا وقعت لك شي مشكلة كتمشي للشركة. والناس اللي ياخذوا الكولا ياخذوها يقراو ال référence ديالها عاد باش يخدم بها السطح، ماشي هي مثلا الكولا ديال الداخل كتكون كاتبن لك بان هاد الكولا يعني كتخدم غير للدار لداخل ما كتخدمش لبرا، وانت غادي تخدم بها السطح ولا تخلطها مع السيمه، راه واحد النهار الجليج غيتنفخ. انا بزاف ديال الناس كيعيطوا عليا بزاف كنلقى جليج منفوخ خدامين بكولا عادية. الكولا العادية الاخوان راه ماشي ديال السطوحه، الكولا ديال السطح راه ساويه الثمن، راها قاصحة في الثمن، اي ماشي ما قاصحاش، ولكن راه راه يعني كتحبس التسربات ديال الماء. والجليج الوقت اللي كيبدا يتمدد في الصيف، يعني الا كانت كولا ساويه الثمن راه كتمدد معاه، يعني يكون الجوان الجليج ما يكونش مزير والكولا تكون مزيانه، الماء ما غاديش يهبط، ويكون الميال الماء ما غاديش يهبط. الاخوان كما كنقول لكم ديما الجوان، انا كنهضر على الجوان ديما، يعني الجوان باش الجليج الا تمدد في الصيف وداكشي، راه الجليج الاغلبية كيتمدد في الصيف ملي كتكون الحرارة ضروري كيتنفس، راه ما غيمكنش الا تزير غيطرطق. انا بزاف ديال ال clients كيعيطوا عليا كنلقى الجليج يعني مطرطق، مناش مطرطق يعني مزير، يعني الجليج هو يلاه راكب مزير.